مامتي كانت تقول من صار على السقف وصل. البالوعة الدلوعة. جنحاني بالتصليح، ادوني عربية بديلة. الميكانيكي عدل. أما لوزر لما ينط امسك التوست. التوست بالإيد، أنا سعيد. بس ننبه من السيارات. كنت لازم اختار مسار تاني بالحياة. اما لوزر هيدا جسم البرتقال الحلو بفوت بس مي. يلا يا أصدقاء، ماشي ونط. المرة الجاية رح أطلب تاكسي. أما لوزر في لسه بطارية، بخلصناش العملية. هو الصرصار عاوز ايه من الدنيا غير سكيت وشاكوش؟ دي كانت بومبا جامدة. اما لوزر يلا ناكل وجبة الغبار. كان بدي من الدنيا غير شوية غبار. أما لوزر بتعرفوا رامي ابن عمي أم واحد خالص. فش مثل سعادة الشفط. الجو حار، اتشغل المكيف. لو شوية جبضي تحط الريموت. دايما هون في حدا بيخاف من العتمة. بتأمل متذكرين الذاكرة مش نقطة القوة عندكو. ها أما لوزر في لسه بطارية، بخلصناش العملية. كل حاجة هبلة ونط هبلة. عرفت الغسيل بيشعر بإيه؟ أما لوزر يلا نعيدها تاني بس أحسن المرة دي. أنا ضد العنف بس هالمرة زودتوها. بسببكو رح أرجع عالدوج ومهزوم. أما لوزر
لازم أفوت طيران بين العمدان. المحطة الجاية إسعاف صراصيري. أمل وزير. يلا يا أصدقاء ماشي ونط. المرة الجاية راح أطلب تاكسي. أمل وزير. يلا نعيدها تاني بس أحسن المرة دي. ماي من الحنفية بس ميرسي. ماي لازم لتولد ضروري. الجو حار، تشغل المكيف. لو شوي تجبد يتحط الريموت. دايما هون في حدا بيخاف من العتمة. شو اللي ناقص؟ أيوة هذا هو. صرصار عاوز ايه من الدنيا غير سكيت وشاكوش. دي كانت بومبا جامدة. امل وزير. فوضى التخت فوق وتحت. مو بس ترتيب، هاد لم شمل. بتعرف رامي ابن عمي أم واحد خالص. أنا شفاط بحب الانبساط. لما ينط امسك التوست. بحياة كل التوستات عملتوا لي إحباط. أمل وزير. فوضى التخت فوق وتحت. رتبت حياتي بزوجية. مي من الحنفية بس ميرسي. مي لازم لتولد ضروري. دايما هون في حدا بيخاف من العتمة. جاهزين لطابور الصباح؟ أيوة هذا اللي كان ناقص. يلا يا أصدقاء ماشي ونط. أمل وزير.